شحال انت هنايا خو محلول ولا؟ وكاين واحد الفوق. كاش منها؟ اه. OK خو. هاوليك شو وين 201. اسمح لي العزيز، ها فيك 200,000 خو، فيك طيحه دوك هنا. شوف حبيبي، ثبت بالك اذا تاعك. وينك؟ ما حسبتش انا، والله ما على بالي. ما عندكش فكرة اذا تاعك ولا لا. انا بالك بلي طاحوا، شغل نقدر نقول لك بلي اذا مش تاعك bien sûr، شغل طاحوا لي في وقتهم على بالك. تاعك؟ لا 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 لا، طاحوا في وقتهم على بالك. لا، انا لا. محتاج شوية يا تما. لا لا، دوك اذا ماشي نعم. الاخر، كان واحد هنا مولي، واحد grossiste هنايا. كان يحسب دراهمو وبعدين الحوايج يقول بالك تاعو. c'est pas sûr تاعو يا. ما على باليش يا شريك، والله ما على بالي. تسمح لي نديهم اخينا؟ ديهم. انا راني محتاج يا. ديهم، محتاج ديهم. ربي يحفظك، بارك الله فيك. ديهم. لا يا خو، بالك تحب نقسموهم نقسموهم يا. نقسم هذا. والله صح. ماشي تاعي انا ولا نقسم انا. من باب الدين يجوز لي ياك. ياه. احكي لي من باب الدين، انا ماذا بيا نرقد هاني يا اخو، ماذا بيا. لا، انت اللي على بالك كيما دوك نقولوا من باب تفتح الدين. خير مني. لا لا، دوك من انصح باب خويا، الدين انصح انا ما لي. نكذبش، شغل كي يكونوا في الحانوت تخليها في الحانوت. صحيت. ايه. ما يجوزليش ما كنديهم يا. هذاك ما يجوزلكش. والله اذا OK. كان ذيك تاعك تاعك. نعم، لا لا، ماشي تاعي خويا، ماشي تاعي، لقيتهم دوك قدامي. هي ماشي تاعك، تبقى في الحانوت، يجي مولاها، ما كاينش مولاها. ما ميداني محتاج خويا العزيز. ها؟ ما ميداني محتاج. ولا محتاج تدي دراهم تاع الاخرى، محتاج الواحد يقول لي اعطيني نعطي لك. صح، نديروا حاجة اخينا، ندير في خويا، تشوف هاكو نعطيهم لك، هذا كي تجي مولاهم نعطيهم لك. سألني، خليها دوك، هي يقول لك شهر باش تولي تاعك. ربي يحفظك، بصح قلت لي انت كي تسحق حاجة قولي نمد انا لك. هنا نعطيك. اعطيني 100,000 اذا معليش. والله غنعطيها لك. نحكم بهم طريق، وانا كان عنده شوية صرفت، ناوي نشري عليك شوية escalope. ربي يحفظك، بارك الله فيك، ربي يحفظك اخينا، شكرا جزيلا، ربي يحفظك، تلتني ياك من قلبك ها؟ لا، من قلبي. ربي يحفظك، ندعي لك بالخير ان شاء الله في ميزان الحسنات. صحتك. ربي يحفظك، بارك الله فيك، والله بارك الله فيك اخينا. نقصر معك، والله نقصر معك. هاد ال 200,000 اليوم في يدك تاعي. انا قلت لك ماشي تاعي. اه تاعي، الله تاعي، انا نقصر معك. انا نعطيك شريك، انا ربي شبعان، أنا يحفظك. ماني زوالي، بارك الله ما فيك. لا لا، اسمع لي، انت عطيتهم لي هادو خلاص. صح. لا لا، انت عطيتهم لي. بصح قلت لي تاعي. ايه، انا هذيك كنت نقصر معك، بصح خلاص خرجت، يقول لك الهدية لا لا، ما تقدرش تعاود ديها اخي، تحشمني هكذايا وانا راني جاي عند فاتح عند باب ربي كما نقولوا. والله غير صح من قلبك، والله غير بارك فحشوش انت. صراحة عليك.